السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، يا أهلا وسهلا، حياك الله. معك عبد الله، وهذه المرة بشاركك 10 قناعات تغيرت فعلا من حياتي، وبركز على القناعات اللي أعتقد أنك لو فكرت فيها مرة ثانية ممكن تفرق في حياتك. مو لازم تلتزم فيها كلها بالتأكيد، ولا أدعوك أساسا أن تتمسك بهذه القناعات، بل أدعوك أنك بس تفكر فيها من جديد. طبعا أكيد ملاحظ أنه المرة هذه ما في كنبة، المرة هذه في فيو من أبها. حنا فوق واحدة من جوانبها، والله ماني عارف، بس اللي أعرف إنه الجبل السودا ورانا، وحنا كذا على إطلالة ما هي طبيعية. ترى اللي ورايا ما هو باك جراوند مركب، لا هذا فيو صدقي. ودي أوريك إياه، بس خلني نهاية الفيديو إن شاء الله أوريك المنظر هذا كامل. القناعة الأولى اللي تغيرت هو إن البر ما هو يعني إنه ألبي طلبات أهلي. كثير من الطلبات، خصوصا لما تبدأ تكبر وتستقل بحياتك، ممكن تستقل حتى بسكنك وتتوظف في مكان آخر أو فتلاقي إنه كثير من طلبات أهلك هي طلبات غير منطوقة. وأنا هنا ما أقصد إنه تحس إن أمك بتسوي بيتزا فتروح تجيب لها صلصة من قبل لا تطلب، يمكن هذه واحدة من أشكالها، ولكن الشكل الكبير والإطار العام هو إنه حتى في قراراتك الكبيرة تحتاج إنك تجلس مع أهلك، أمك أبوك، تعطيهم، تاخذ تعطي، حتى لو أنت خلاص قدك جازم في الموضوع فخذ واعطي معاهم فقط لتريحهم. يمكن هذا هو أفضل مستوى ممكن الواحد يوصل له. وكذلك يعني طبعًا كثير من الطلبات اللي ممكن أهلك فعلًا يحتاجوها، مو شرط إنهم يقولوا لك إياها، فلا تنتظر أحد أو لا تنتظر أمك أو أبوك يقولوا لك شيء عشان تسويه، بل افعل الشيء قبل أن تسويه، وهذا الإحسان في البر. أما القناعة الثانية فهي أنا قوس، أنا دلو، أنا ENTJ، أنا INFP. مقاييس الشخصية كثيرة، بعضها تصنف الشخصيات ل16 شخصية، بعضها تقول لك 4 ألوان، بعضها تقول لك 4 حروف وأنت تاخذ من هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا. ممتاز، هذه مقاييس جيدة وفعلًا تساعدك في اختيار قراراتك المهنية، بعض قرارات الزواج ولكن الشيء اللي اقتنعت فيه صراحة، وهذا كان قريب مرة، أنا ماني حصر هذا ال100 سؤال اللي جاوبتها واداني هذه النتيجة. أنا ماني محصور بتاريخ ميلادي اللي ولدته فأعطاني شخصية معينة، أنا أعقد من كذا. أنا تربيت في بيئة معينة، مرت في أحداث معينة كونت الشخص اللي أنا موجود عليه اليوم، فأنا أكثر وأعقد وأكبر من مجرد هذه النتيجة البسيطة. مرة سووا تجربة وكانت من جد مثيرة للاهتمام. جابوا مجموعة أشخاص وأعطوا كل واحد فيهم اختبار وحلوه، وبعدها طلعت مقاييس الشخصية، جمعوهم كلهم على طاولة، وكل واحد أدوا له نتيجة شخصيته في ورقة مكتوبة. كل واحد فتح الظرف وبعدين قالوا له إيش رأيك؟ قال يا أخي أحس إنه فعلًا كأنها شخصيتي مفصلة تفصيل. المفارقة فين؟ إن النتيجة كانت واحدة لهم كلهم. فتخيل إن كل واحد فيهم شخصيته مختلفة وقاعد يقرأ نفس النتيجة ويشعر إنه هو هذا الشخص، وهذا الشعور اللي غالبًا حيجيك يعني، لأنه إحنا في الأخير كلنا في لحظات معينة نكون أنانيين، كلنا كرماء أحيانًا، كلنا نعطي أحيانًا، كلنا نحب المال، كلنا السعادة بالنسبة لنا أولوية، الحياة. فكلنا في لحظات معينة من حياتنا يكون عندنا اتجاه أو رأي أو رغبة أو تفضيل معين. اختبارات مقاييس الشخصية ممتازة ومهمة وتساعدك فعلًا، ولكن أنا وأنت ما إحنا حبيسين لتلك النتيجة. أما القناعة الثالثة فهي العزبة قلق وتعب، وهذه القناعة اللي ما تغيرت. لا والله العزبة فعلًا، والعزوبية والتغرب عن أهلك فعلًا والله قلق وتعب، ولكن كيف تقدر تشوف الجانب الآخر من هذه العزوبية، وبعدين لما تبدأ تحطها وتحط الإيجابيات والسلبيات، فتلاقي إنه أحيانًا الإيجابيات تغلب في بعض الأحيان في بعض الظروف طبعًا. أنا بالنسبة لي كانت الإيجابية الكبرى إنه صارت حياتي بيدي، فصرت ما أعتمد في ترتيب حياتي وترتيب غرفتي وترتيب بيتي على أحد ثاني، أنا اللي لازم أرتب. فلما تبدأ ترتب هذه التفاصيل الصغيرة ترى الصورة الكبيرة تترتب. فكانت العزوبية هي فرصة، والتغرب فرصة إنه فعلًا الواحد يرتب حياته غصبًا عنه، وبعدين يبدأ يحاول يحسّن بشكل أفضل. ومن ضمن الأشياء اللي نتجت نتيجة هذا الوقت الزايد مجتمع مسافة. يعني هذا المشروع من أول في البال، لكن ما بدأت فيه فعلًا بشكل حقيقي إلا قبل شهر أو شهر ونص، لمّا حسيت إنه لا والله أنا قدامي فرصة خلني أستغلها، وانطلق هذا المشروع. أما القناعة الرابعة، وهي والله من أخطر القناعات اللي موجودة في الليستة، وهي أنا وين وهذا وين. هذا الشيء كان دائمًا يجيني، وأحيانًا بوعي وأحيانًا بلا وعي، لمن تنظر لشخص معين
أو تشوف مكان معين يا أخي تقول أنا وين ذاك المكان اللي يوظف أحسن الناس والّا يدرس أحسن الناس، وتشعر إنه المعايير هذيك بعيدة عنك، وأنت أصلًا ما أنت في الصورة أساسًا ولا في يوم من الأيام راح تكون موجود في هذه البيئات، ولكن مع التجارب ومع الوقت راح تتأكد إنه كثير من الأشياء هي لماعة أكثر من اللازم، وبعضها والله لمعانها يعميك ويشعرك إنك أنت يعني نتفة قدامها، ولكن والله مع الوقت تكتشف إنك ما أنت أصغر منهم بكثير. كثير من الأشخاص اللي قابلتهم أو الأماكن اللي رُحت لها لقيت إنه لا والله الموضوع أبسط بكثير مما توقعته، وكل شيء غالبًا هو ألمع مما هو عليه. أما القناعة الخامسة فهي المظهر ما يهم، أهم شيء المخبر. وهذه صحيحة، ولكن أنا ما أعرف عن نيتك، وأنت ما تعرف عن نيتي، فالحكم الأول والانطباع الأول وقد يكون الأخير كمان اللي يُبنى غالبًا هو على الشيء اللي أنا شايفه قدامي، كيف قصة شعرك؟ كيف لبسك؟ كيف مشيتك؟ كيف تصرفاتك؟ ترى الناس يقيموك على هذا الأساس، فبالتالي راح تخسر الكثير لو بدأت تتمسك بقناعة إنه لا المظهر مو مهم، أهم شيء المخبر، لا المظهر مهم، ولازم يكون مظهرك جيد قد ما تقدر في كل الأحوال، وهذه واحدة من الأشياء اللي تعلمتها، إنه حتى وأنا رايح البقالة والله ما أعرف مين راح أقابل في البقالة، بس وارد إنه أقابل شخص معين تجمعني معاه فرصة عمل معينة أو أيًا كان يعني، أو شخص أحبه وأقدره، فأحيانًا الواحد ممكن يتصدد من هذه الفرص بسبب إنه لبسه ما هو كويس، فلا تكون كاشخ في كل الأحوال، بس خلّيك مهتم في مظهرك في كل الأحوال. أما القناعة السادسة اللي تغيرت تمامًا وهي فكرة إنه لا تشارك فكرتك لأحد. زمان كنت أعتقد إنه كذا أفكاري ذهبية ثمينة ما في زيها، مشروع راح يجيب الملايين، مشروع راح يغير وجه العالم. وتكتشف مع الوقت إنه ترى الأفكار ما لها قيمة حقيقية إذا ما تبعها تطبيق وتنفيذ، وحتى لو أخذت فكرتك وتطبقت في مكان آخر مع شخص آخر، ترى لو كانت فعلًا فكرتك ناضجة فما في أحد راح يقدر يسويها بالطريقة اللي أنت متخيلها إلا أنت، فأنت المهم مو الفكرة. فالقاعدة مو تقعد تقول فكرتك لكل أحد حتى لا تشعر بقيمة الإنجاز مع أنك ما سويت شيء، ولكن شارك فكرتك مع من تعتقد إنه ممكن يفيدك وتفيده. يعني بعض الناس يروح والله لواحد مستشار من كثر ما هو حريص على فكرته يقول له يا أخي أباك توقع لي إنك ما تقول الفكرة ذي لأحد، وطبعًا ما حد حيسويها يعني، الأفكار ما لها قيمة، القيمة الحقيقية هم في الأشخاص اللي راح يطبقوا هذه الفكرة، هذا هو الاستثمار. أما القناعة السابعة فهي العشوائية تساوي إبداع. أنا كنت شخص عشوائي جدًا، وكنت أعتقد إنه هذه والله واحدة من الأشياء يا أخي اللي تساعدك إنك إيش تبدع، بينما الحقيقة لا والله ما في إنسان يقدر يشتغل في بيئة ما هي مرتبة. المفارقة فين؟ إنه في بعض الدراسات فعلًا تقول لا والله أنت ترى العشوائية تساعدك في الإبداع، بس إيش هي درجة العشوائية؟ إنه ما يكون كل شيء مكانه، إنه ما يكون مكتبك هنا الورقة وهنا القلم مرصوص وهنا الكاسة وهنا اللابتوب، مو هذا هو المطلوب، بس المطلوب إنه يكون في شوية كذا عدم ترتيب يمكن، لكن المكان بشكل عام مريح وهادي ومرتب، اللي قدامك مو مرة محطوط في مكانه بالملي عشان تسمح لعقلك إنه يفكر خارج الإطار، مو كل شيء مرتب، مو كل شيء في مكانه، اديني أفكار مجنونة، أيوه كذا صح، لكن الحوسة ما لها في الإبداع شيء. وهذه واحدة من الأشياء اللي يعني فعلًا فرقت معاي لمن صار عندي مكتب خاص، وبدأت كذا أرتب وأهتم في هذه الأمور لها 2 أو 3 سنوات، فعلًا لقيت الموضوع فارق معاي بشكل مو طبيعي. أما القناعة الثامنة اللي تغيرت وهي قناعة يمكن أحتاجه. والله يعني فعلًا كثير من الأشياء عندي متروسة كذا فوق بعض، ملابس ضاقت وسعت، شنط، أشياء، ذكرى، كله خلّي والدنيا صارت محتاسة. فلمن رحت لبيت جديد لقيت إنه لا والله خلّيني أثّثه بأبسط شيء أقدر عليه، لعلي بعدين أصوره فيديو، وخلّيني أحط الأشياء اللي فعلًا أحتاجها، لمن أطالع في كل زاوية في الغرفة أنا أحتاج هذا الشيء وهذا الشيء وهذا الشيء وهذا الشيء، ولو أحتاجه بشكل أسبوعي ولو أحتاجه بشكل شهري، بس أحتاجه، ما هو موجود مجرد زينة، ولا هو موجود إلى اليوم اللي راح أحتاجه فيه، لأنه أي شيء ما استخدمته خلال ال6 الأشهر الماضية ما راح أحتاجه غالبًا في باقي حياتي، خصوصًا الأشياء الاستهلاكية، ملابس، شنط، حاجات شخصية، غالبًا ما راح تستخدمها، حتى الثياب اللي اليوم ضاقت عليك وتقول إن شاء الله لمن أنحف بالبسها، غالبًا لما تنحف راح تشوف لك ثياب ثانية. خلّص، وممكن على خطوات، يعني مو لازم ترميها في الزبالة على طول، ممكن والله إنك تحطها في مستودع خارجي، بعدين تكة كل فترة يصير تبدأ تصفي هذا المستودع، وكل واحد وظروفه، الأكيد إنه لا تراكم الأشياء. وصح والله واحدة من الأشياء اللي أتذكرها إنه حتى لمن أسافر، دحين وأنا جايبها صراحة لسه والله هذه فيني ماني قادر، جاي ومعاي شنطتين،
وبالقوة ركبوني الطيارة عشان الشنطتين هذه. أما القناعة التاسعة واللي فاتتني والله أيام الدراسة، وهي فكرة إنه النوم ما هو ضروري. صراحة أيام الدراسة معظم الأيام كنت أنام الساعة 2، 1:30، أصحى أروح الدوام، أرجع أنام. بعدين اكتشفت الباور ناب وصرت آخذها. الفكرة إنه ما كنت أهتم صراحةً بموضوع النوم، وكنت أعتبره إنه يعني شيء خلاص، يعني لو صار ما صار عادي. يعني زي الأكل، يعني بعض الأيام يعني تاكل وجبة واحدة وتكفيك، وبعض الأيام تاكل 3 وجبات وخلاص. والنوم كذلك. بينما النوم والله إنه شيء أساسي جدًا، جدًا، جدًا. نام 9 ساعات، نام 10 ساعات، نام النوم اللي يكفيك، بس باقي اليوم تستفيد فعلًا منه كله. طالما أنت قاعد تستفيد من يومك، فنومك اللي قاعد تشحن فيه نفسك ترى ما هو خسارة. نام أكثر شيء تقدر عليه. ما تحولت طبعًا كائن صباحي 100%، لكن قاعد أحاول صراحةً، ويوم تضبط ويوم تخبص، بس الأكيد إنه النوم صار واحدة من الأشياء اللي أحسب لها حساب. أما القاعدة العاشرة والأخيرة فهي طبعًا أذكرها في سياقات معينة، الحين باقول لك عليها. سويت اللي علي، حاولت بس ما ضبطت. السياق اللي ما يصلح تقول فيه هذه الكلمتين هي لمن تحاول تبحث عن معلومة معينة، أو توصل لشخص معين، أو تسأل شخص معين، أو واحد خبير في مجال معين تبغى تسأله وتبغى تقابله وتبغى تستفيد من خبرته. ترى 99% هو ما هو قاعد يتجاهلك، 99% هو مو قاعد يطنشك، هو ما هو قاعد يستصغرك. يمكن ما وصلته رسالتك، يمكن نسي، وعدك بشيء ونسي. فيجي دورك الأساسي مو بس إنك تسأل، دورك الأساسي إنك تتابع، دورك الأساسي إنك تحاول، دورك الأساسي إنه لما ما يضبط معك من هذا الطريق تحاول بطريقة أخرى. لكن لا تسيء الظن للناس، وهذا الشيء أقوله لنفسي قبل أقول لك. لا تسيء الظن في الناس، وغالبًا الناس ما يتجاهلوك بقدر ما إنه يمكن ما انتبه، يمكن نسي فوق ظروف الحياة. فأنا أعتبر إنه الدور الأساسي والشيء اللي أتوقع إني صرت فنان فيه هي المتابعة. لو عندي شيء أبغاه أتابع، أرسل مرة، مرتين، 3، 4. طبعًا في level معين خلاص واضح إن الموضوع إنه هو تجاهل، فأنت تصير تفهمها وتتعلم متى ترحل. لكن ما تجي من المحاولة الأولى ولا الثانية ولا الثالثة ولا حتى الرابعة. في الأخير هذه الحياة ما هي عبارة عن قواعد ثابتة وقوالب كل واحد يعيش فيها، وهذا الشيء اللي خليني أقول حتى الشخصيات مو بالضرورة إنها مقاسك بالملي. ولكن الفكرة إنه حلو إن إحنا نستفيد من تجارب بعض. أنا ماني رجل خمسيني والله جاي أقدم لك عصارة خبرتي في الحياة، لا والله. حتى القناعات اللي أقولها ما أجد حرج إني لو لقيت الأصوب والأهدى والأصح إنه أغيّر في شيء من هذه القناعات، ما راح أتردد إني أغيّرها طبعًا. لكن حلو إنه الواحد يشارك الأشياء اللي استفادها ولو كانت بسيطة ولو كانت صغيرة، لكن يشوف إنها فعلًا فرقت في حياته، وده إنه يشاركها مع من حوله. فلذلك شاركتك هذا الفيديو وهذه القناعات. صراحة متحمس جدًا أقرأ تعليقاتك، وهذا النوع من الفيديوهات اللي صرت أسويه صراحةً أفضل وأكثر شيء فعلًا أتحمس له دائمًا إني أقرأ تعليقات هذا النوع من الفيديوهات. حلو الأخذ والعطاء، حلو إنك تقول أوه ترى هذه القناعة أنا مرة مقتنع فيها، أوه هذه يبغى لي أجربها، هذه جربتها وزبطت، وهذه جربتها وما زبطت. أعطينا رأيك، إيش هي القناعات اللي كنت متمسك فيها فترة من فترات حياتك وتخليت عنها وتحسنت حياتك من بعدها. أتمنى أن ألقاك دوما وأبدا على خير وإلى خير، في أمان الكريم. وكاسة القهوة من الأشياء اللي ما كنت مقتنع فيها صراحة، أو ما كنت مدخلها في نظام حياتي، بس عليك بالقهوة الله يرحم والديك، بتغير حياتك. السلام عليكم. خلني نهاية الفيديو إن شاء الله أوريك المنظر هذا كامل.